السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي الكرام في كل مكان، كل التحية والتقدير لكم، دعواتي للجميع بالسعادة في الدنيا والآخرة. منظر اليوم رسمة النهاردة رسمة رائعة، منظر تحفة وأجواء جدا هتعجبكم إن شاء الله. خلونا نشوف المنظر من البداية. اللون السماوي الرائع، وهنا درجة أخرى من اللون السماوي، درجة مضيئة شوية، وباللون الأبيض ندي درجة مضيئة أكتر في الأفق، وندمج الدرجات بهذه الطريقة. أما في الأفق السماء من تحت هنديها بطريقة رائعة، هندي 3 درجات، اللون الرصاصي، وبعد كده اللون الأصفر في الأعلى، والكشميري في الوسط، ونبدأ ندمج هذه الدرجات سريعا بهذا الشكل. الرسم بألوان الأكريليك، وألوان الأكريليك بتحتاج إنك تدمج الألوان جزئية بجزئية، أول بأول، هكذا اندمجت السماء بدرجاتها الرائعة. كي نبدأ بعد ذلك في بقية العناصر، تابعوا معايا. بنرسم جدران البيت بألوانها المبدئية اللي هنشتغل عليها بعد كده بالتفاصيل الرائعة. الجدارية هنا باللون الرصاصي لأنها يعني عكس الإضاءة والشمس، فهي مظللة، ألوانها باردة، بعكس الجدارية اللي في الناحية الأخرى هتاخد الألوان الحارة نسبيا، فيها البرتقالي والبني والحمصي. دي ألوان مبدئية. وتحت الجش اللي هيكون على السطح هندي الظل، هكذا الظل في الأعماق باللون الأسمر، اللي هنوزع منه واحدة واحدة من العمق، اللون الغامق جدا، واحنا طالعين للفاتح للإضاءة بتدريج لوني من الظل للضوء. جسور ظل بين العناصر وبعضها، بين الأشياء وبعضها. بجسر الظل حددنا الباب، وجسر الظل بين الجدار والأرضية نفسها، وأيضا حتى النباتات اللي أمام البيت وضعنا الظل والعمق. استغلنا إن الفرشة فيها اللون الغامق، اللون الأسمر الغامق، لون الظل، بنعطي الظلال اللي موجود. أما الباب ده قديم جدا. شاهد معايا ترتيب الألوان وكيفية إنشاء الألوان القديمة دي. الباب يبدو أنه كان باللون السماوي، ولكن عوامل التعارية واستعمال الباب أثر فيه، فكانت الألوان بهذا الشكل. تابعوا معايا. الظل هنبدأ نوزع من الظل، خد بالك، للضوء بهذا التدريج الذي نرى. طبعا الحائط فيه تفاصيل، حائط بالطين، ففيه تجاعيد وفيه تضاريس الحائط نفسه. تابع معي كيفية إنشاء هذه التفاصيل وهذه الملامح. وضعنا باللون الظل مبدئيا، وبناخد من الظل ونوزع. هنا هتكون الجزئية دي فيها مياه خفيفة أو مكان قناة فيها المياه، وطبعا طالع على ضفاف هذه القناة الصغيرة النباتات والزروع. وطريق أمام البيت، في الطريق بعض الأماكن المظللة بنضعها بشكل مبدئي.
والإضاءة مع التظليل والتدريج اللوني هكذا. في لون حمصي خفيف مع الرصاصي مع اللون الموف، وتابع كيفية دمج الألوان ودرجات التربة، تربة الطريق. طبعا الجزئية البيضاء اللي أنا سايبها على شمالك دي هتكون زي جش محطوط وموضوع جنب البيت، جش عشوائي نازل، يعني هنرسمه برضو بشكل رائع. تابعوا معي. وخلف البيت الأشجار، أطراف الأشجار الزهرة والنباتات اللي ليها ظل على الأرض بننشئه أول بأول أهو. طبعا الحقول البعيدة هنديلها بالأخضر الفاتح أثناء مراحل تطور المنظر اللي معانا. بنضع الظل ونضع الضوء ونبدأ ناخد من ده على ده. البعيد واخد الإضاءة الأعلى شوية والأخضر فيه. طبعا الأخضر كل ما اقتربنا كل ما كانت الألوان واضحة، كل ما ابتعدنا كل ما كانت الألوان أبهت. وتلاحظ الأماكن البعيدة فيها الإضاءة العالية والحرارة، حرارة الإضاءة أو حرارة الشمس مأثرة فيها، فبندمج لون الحرارة اللي هو الحمصي مع اللون الأصفر مع الأخضر، هذا التدريج الرائع. وعلى البعيد هناك بنرسم النباتات أيضا بشكل، يعني الملامح مش واضحة بشكل كبير. ننتهي من رسم العناصر البعيدة دي، كي بعد ذلك ننتقل إلى البيت اللي هيترسم بشكل رائع مع النباتات اللي حواليه، مع الجش اللي هيترسم سواء على السطح، سطح البيت، سطح البيت، أو الجش الجانبي. ده منظر في الحقيقة رائع، هيبدو رائع بإذن الله. بنزود هنا بعض التفاصيل. طبعا الألوان البعيدة ضعيفة كما نتابع وكما نلاحظ، وفي القريب بتكون الألوان قوية جدا وواضحة، وأيضا الملامح والتفاصيل. بدأنا بالعمق بلون داكن، وكلما ارتفعنا للأعلى للإضاءة هنفتح ونضع الإضاءة ودرجات الأخضر المضيئة هكذا، بهذه الطريقة. دي ألوان مبدئية بالنسبة للنبتة دي والنباتات القريبة دي. لسه في تفاصيل رائعة وأوراق فيها التباين، ولكن بنبدأ الأول برسم العنصر بألوان مبدئية. ولكن وإحنا بنرسم حتى بالألوان المبدئية بنراعي الضوء والظل كما نشاهد. وشاهد معايا رسم المياه الخفيفة اللي في القناة، جزئية من القناة ظاهرة، انعكاس النباتات في المياه، واللون السماوي لون المياه، وهذا الدمج وبضربات عرضية خفيفة كده، اهتزازات المياه مع انعكاس الأشياء
فيها. والشاطئ جسر الظل بين الشاطئ والمياه، وجسر الظل طبعا كنا ادينا جسر الظل بالنسبة للجش، واللي هيكون على السطح بدأناه باللون الرصاصي، لأن الجزئية دي في الظل كما قلنا ألوانها باردة، وكل الأجزاء اللي هيكون عليها الحرارة وعليها الشمس هتترسم بلون فيه الحرارة، اللون الأصفر واللون اللي فيه البرتقالية والبنية، فبتظهر الحرارة بهذا الشكل. شوف التدريج اللوني بالنسبة للجش والسطح أو السطح، تابع معايا ولاحظ كلها ألوان مبدئية أيضا، والتفاصيل ستوضع إن شاء الله بشكل سريع وضربات سريعة، كل عنصر ياخد أو يترسم بضربات مناسبة ليه. بدأنا نزود الحرارة في الأجزاء المواجهة للشمس بالنسبة للجش اللي موجود على السطح، أماكن مرتفعة وأماكن منخفضة بتظهر معانا بالإضاءة والظل كما نشاهد الآن. شفت الإضاءة العالية في الأجزاء المواجهة للشمس الآخر هتبدو وكأنها مضيئة فعلا، وكأنها متأثرة بالشمس فعلا، ومصداقية السطوع العالي اللي موجود في المنظر اللي معانا، منظر مرسوم في وقت النهار في سطوع طبعا في وقت العصر، والأجواء الذهبية الرائعة المتأثرة بأشعة الشمس. الجش اللي موجود متكون جنب البيت هنرسمه بشكل مبدئي لون مظلل نسبيا، ونبدأ نضع الأعماق اللي موجودة بلونها المناسب. طبعا الجش فيه أعماق خفيفة كده وطبقات بعضها فوق بعض، الفاصل بين الطبقات دي باللون الظل اللي وضعناه ثم دمجناه، والأماكن اللي فيها عمق زودنا الظل فيها جدا، وده كله بلون مبدئي حتى الضوء والظل بلون مبدئي، والتفاصيل هنرجع لها تاني إن شاء الله لكل جزئية من هذه الأجزاء. طبعا الجش في أماكن عميقة هكذا وطبقات بلون الظل هكذا، ونبدأ نوزع توزيع خفيف، وبعد كده هنضرب بضربات الإضاءة على كل جزئية وضعنا فيها الظل. كما وضعنا الظل في الأعماق هنضع الإضاءة في الأطراف العليا. شفت بنزود الظل إزاي في الأماكن العميقة، أعلى ظل لتبدو هذه الأماكن كأنها عميقة بالفعل. هكذا بنزود الظل أكتر فيحدث التباين، الظل في الأماكن العميقة حتى في الشقوق اللي بين الباب والجدران وبين الباب وبعضه ضلفتين الباب، بيظهر تباين معانا شيئا فشيئا. غمجنا أكتر في الأعماق هنا، وحتى في الحفر اللي في الجش فوق دي هنزود الأعماق باللون الغامق أكتر. شفت جسر الظل هكذا في الأعماق، نقترب لنرى، بنزود أكتر في الأعماق. شفت بقترب عشان تدرك قوة التباين اللي بتحصل لما بندي أعلى ظل على الإطلاق.
طبعا بدأنا ندي أضواء خفيفة على كل جزئية مرتفعة، وتلاحظ إن الأضواء في الأجزاء المظللة أضواء مناسبة، رغم إن هي أضواء ولكن مش أضواء عالية جدا، ولكن الأضواء العالية جدا بتوضع في الأماكن المواجهة للضوء بشكل مباشر، وهنزود إضاءتها شيئا فشيئا كما زودنا كما زودنا الظل شيئا فشيئا. هنا بنزود الإضاءة حتى في الجدران. طبعا الأضواء والظلال مناسبة لكل عنصر احنا بنرسمه. يعني الأضواء على اللون الرصاصي بتختلف عن الأضواء على اللون الأصفر أو البني، والأضواء على الأخضر بتختلف. كل لون بياخد أضواءه من جنسه. تفاصيل والخربشات والحتت المتكسرة في الجدار بهذا الشكل. هنا بنزود الإضاءة على أطراف الجش وتحتها، وتحت الضربات دي اللون الظل ظاهر جدا وكأنه أعماق حقيقية هكذا. شفت الظل باللون ده مش أبيض صريح، ولكن أبيض فيه السماوي مع الموف مع درجات الرصاصي. أما في الأجزاء اللي في الشمس خدت اللون الأصفر بدرجاته مع اللون الأصفر الحمصي مع البنيات. أما الجش بدأنا ندي تفاصيله طبقات بعضها فوق بعض، وهناك بعض الأماكن اللي فيها عمق زودنا الظل فيها. بيظهر المنظر معانا شيئا فشيئا من خلال الملامح، والملامح يعني ضوء وظل، والضوء لازم يكون في تدريج، في ضوء وفي أعلى ضوء وبينهما درجات. وأيضا الظل لازم يكون في تدريج، في ظل وفي أعلى ظل. وده من أسرار الجمال وأسرار التباين العالي اللي بيكون في المنظر. يعني بيكون في تباين ملفت. ممكن تظن ان التباين ده علشان مثلا استخدام ألوان معينة أو كده، لا، المسؤول عن التباين ده الضوء والظل. انك تضع الضوء في مكانه ويكون معاك أعلى ضوء وأقل ضوء، ويكون معاك أعلى ظل وأقل ظل. لازم تكون درجات سواء في الإضاءة أو في الظل. التفاصيل الآن بنضعها، وكما قلنا تفاصيل كل عنصر مناسبة للعنصر. الضربات هنا خطوط رفيعة وطويلة مناسبة لعنصر الجش، بخلاف طبعا التفاصيل اللي هتكون في النباتات هتكون ضربات بشكل مختلف ومناسب للنباتات. والمية اللي تحت الجزئية دي جزئية نباتات ظهرت باللون السماوي، ومع الظلال العميقة والتدريج اللوني وانعكاس النباتات فيها ظهرت الأعماق، وظهرت الانعكاسات في المياه. هتكون في ضربات عرضية خفيفة كده، اهتزاز المية مع الضوء الخفيف هكذا. تدريج ضوئي ناحية الظل، وتدريج الظل ناحية الضوء،
والمياه لها خاصية الشفافية وعكس الألوان الموجودة في الأعلى. نرجع للحائط ندي بعض التفاصيل. والتأثيرات اللي بتكون في الحائط القديم المتكسر هكذا. تعالوا نرسم النباتات اللي في الخلفية باللون الأخضر، الدرجة الرائعة اللي معانا دي، الرصاصي اللي فيه الأخضر، والأوراق بضرباتها هكذا. لاحظت إن درجات الأخضر ناحية الشمال اللي هي ناحية الضوء خدت اللون المضيء شوية. تلاحظ إن اللون البني مع الأخضر ظهر في الجزئية دي، أما ناحية اليمين مظللة، فاللون الأخضر فيه هنا بارد شوية. درجات اللونية دي مهمة جدا. هكذا ليحدث التدريج من الغامق للفاتح، من الألوان الباردة للألوان اللي فيها الحرارة. السر الكبير في الجمال كما قلنا التدريج اللوني. ظل وأعلى ظل وفي العمق في أصل النخلة من تحت، وأعلى ضوء اللي هو في الأطراف العليا، ولازم يكون فيه التدريج اللي احنا شايفينه واللي أنشأناه بهذه الطريقة وبهذا الأسلوب اللي أمامنا. شفت الأطراف خدت اللون اللي يعني لون الأوراق الجافة المتأثرة بالشمس. وهنا نخلة في الجنب اليمين ده هتطلع جذع النخلة بهذا الشكل متداري نسبيا في البيت. وهنشوف الأوراق النخلة أيضا. تابع معي. النخلة مضيئة من الشمال والظل من اليمين كبقية العناصر اللي موجودة معنا. ودي كانت أوراق النخلة. طبعا رسمنا النخلة التانية فما فيش داعي نكرر نفس دمج الألوان. وتعالوا نشوف النباتات القريبة دي. بدأناها، شفت اللون الأخضر اللي تحت ده لون أخضر بارد في الظل، وكل ما نطلع في الأعلى نزود الإضاءة شوية. من الظل للضوء تدريج لوني، والأعماق سايبينها باللون الغامق جدا كي تبدو عميقة بشكل واقعي. الأطراف نزود الإضاءة فيها شوية. بدأنا العناصر بألوان مبدئية، والآن بنضع الملامح والتفاصيل بهذا الشكل وبهذه الضربات المناسبة لكل عنصر. أصدقائي الكرام، كل تحية والتقدير لكم. الآن بتنتهي رحلتنا بهذه اللمسات النهائية. يا رب نكون استمتعنا واستفدنا في رحلة اليوم. أصدقائي الكرام، لا شك أن هذا العمل يحتاج لمجهود كبير جدا، وهذا المجهود يحتاج لدعمكم بوضع إعجاب لهذا العمل دعما لنا. أما تعليقاتكم فهي تفرح القلب وأقرأها بشغف. أقرأ كل حرف وكل كلمة بشغف وبحب، وتفرحني وتسعدني كلماتكم وتفاعلكم. أصدقائي الكرام، كل تحية والتقدير لكم، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد ومعلومات جديدة في الرسم والفن التشكيل. لكم مني أطيب المنى
وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.